السلام عليكم، مرحبا بكم في une nouvelle فيديو اللي غادي نديرو فيها ان شاء الله التصحيح ديال الامتحان الجهوي ديال جهة الدار البيضاء سطات لسنة 2021 والخاص بالشعب الأدبية. لو ميتر nous imposa silence. Le maître هنا هو الفقيه كيفرض علينا الصمت. Nous releva de nos fonctions et voyons nos mines dépitées. كيجردنا من المهام ديالنا وفاش كيشوف وجوهنا مستاءة وحزينة. Nous conseilla d'attendre qu'il eut besoin de nous. كينصحنا بأن نتسناو حتى يحتاج لينا. Nous attendîmes dans un coin. كنتسناو في واحد القنت أو في واحد الركن. Le فقيه décréta que seuls les grands étaient admis à passer les murs au lait de chaux. الفقيه كيأمر بأن الكبار بوحدهم هما اللي غادي يجيروا الحيوط. Nous attendîmes jusqu'au soir que le maître nous chargea de rendre le moindre service. Il n'en fut rien. بقينا تنتسناو حتى العشية باش الفقيه يكلفنا بشي مهمة كما كانت، ولكن ما كان والو. Les murs étaient blanchis. الحيوط تبيضوا أو تجيروا. Le lendemain, des équipes furent de nouveau constituées. Chaque groupe avait sa spécialité. الغد ليه تكونوا مجموعات جداد وكل مجموعة كان عندها التخصص ديالها. Je devins un personnage important. Je fus nommé chef des frotteurs. وليت أنا شخصية مهمة وتعينت أنا هو الشاف أو الرئيس ديال الناس اللي غادي يجفوا أو يحكوا. On procéda au lavage du sol. بدينا كنغسلوا الأرض. Une vingtaine d'élèves chargés d'énormes seaux faisaient la corvée d'eau. واحد 20 تلميذ عندهم سطولة كبار وكيمشيو كيديروا ديك تمارة أو العمل ديال الماء. Ils allaient la chercher à la fontaine d'une zaouia située à 50 pas de notre école. كيمشيو يجيبوا الماء من لا فونتين واحد السقايه في واحد الزاويه اللي تقريبا بعيده علينا بشي 50 خطوه. Le sol fut inondé. Je prêterai au sérieux mon travail et pour donner l'exemple, je maniai avec énergie ma balayette. الارض غرقات بالماء. انا خديت بجديه العمل ديالي وباش نعطي المثال كنستعمل بكل قوه وحيويه الشطابه الصغيره ديالي. جون افي مال او غان وضروني هنا لي غان. كاين هنا جوج المعاني، كاين الكلاوي ولكن هنا في النص كتعني لي لومبير العضلات ديال اسفل الظهر بمعنى انه ضرني ظهري. De temps à autre, je me redressais tout rouge. مرة كان وقف وانا احمر. Les muscles des bras me faisaient mal. Au repos, je les sentais trembler. العضلات ديال دراعي كيضروني وفاش كنرتاح فاش كنوقف كنحس بهم كيترعدوا. Dans l'eau jusqu'aux chevilles, pieds nus, bousculés par celui-ci, insultés par celui-là. وانا في الماء لحد لي شوفي هما الكاحل. رجلي حفيانين كيدفعني هذا كيعيرني هذا. J'étais heureux. كنت فرحان. Adieu les leçons, les récitations collectives, les planchettes rigides, rébarbatifs, inhumains. وداعا الدروس، الاستظهار الجماعي، الألواح الصلبة أو غيبارباتيف اللي كتعني ennuyeuse أو مملة وغير إنسانية. Frottant le sol en terre battue incrustée de poussière et de crasse. غادي نحكو الأرض اللي عامرة بالتراب وبالوسخ. Orné d'énormes étoiles de chaux qui résistaient à notre brossage énergique. هاد الأرض مزوقة بدي étoiles نجمات كبيرة ديال الجير واللي كيقاوموا الحكان ديالنا القوي. Aïe, tu m'as donné un coup de coude dans l'œil. Aïe, راك ضربتيني بلو كود ديالك بالمرفق ديالك العيني. Fais attention, tu m'as mouillé jusqu'à la ceinture. رد بالك راك سرتيني او فزقتيني حتى الصمطه. Regarde Driss, il est tombé dans l'eau. شوف دريس راه طاح في الماء. ها il va se noyer, il va se noyer. هنا الضحك راه غادي يغرق. Frotter paresseux. حكو او جفو المعكازين او الكسلاء. Paresseux toi-même.
Notre coin est plus propre que le tien. الكسول هو انت. راه المكان ديالنا راه نقى او نظف من المكان ديالك. Avec des chiffons de jute, nous essuyâmes partout. بلي chiffons alors بهذوك الشفاف او المساح. لو جوت هو واحد النوع ديال الثوب كانوا كيصاوبوا به الخناشي. Nous essuyâmes partout كنمسحوا اي بلاصه. Le soir, je revins à la maison mort de fatigue mais très fier de ma journée. في العشيه رجعت للدار ميت بالتعب ولكن كنت فخور باليوم ديالي. Alors voilà, غادي نمشيو maintenant les questions. ونبداو بلا première question. L'auteur, le titre, le genre littéraire, le siècle. La première question ديال la contextualisation راه سهله. Voilà les réponses. L'auteur Ahmed Sfraoui, titre La boîte à merveilles, le genre c'est un roman autobiographique et le siècle c'est le 20e siècle. نمشيو la question numéro 2. Pour situer le passage, choisissez la bonne réponse. Ce passage se situe après. هاد le passage, هاد le texte اللي عندنا راه تيتموضع من بعد اش. اذا غنشوفوا داكشي اللي قبل منه، نحاولوا نتذكروا داكشي اللي قبل منه. هنا عندنا لي شوا، واش لا ديسبوت افيك زينب، الخصام مع زينب، لا سين او بان مور فاش مشى للحمام، ولا لا سين دو لا قيصريه الوغ فاش المشهد ديال لا قيصريه. الوغ كنشوفوا لا ديسبوت افيك زينب، لو بان مور هذا كان في الاول. حنا عندنا هنا لو شابيتر تقريبا 6. الوغ قبل منه في لو شابيتر 5 فاش كان سيدي محمد كيلعب بواحد لاشين دور، واحد السلسله ديال الذهب، هي ماشي ذهب حقيقي، وجات القطه او المشه ديال زينب شفراتها ليه. فاش جات زينب الوغ كانت واحد المضاربه مع زينب. الوغ هنا سي لا ديسبوت افيك زينب. اذا لا ريبونس هي ا. غادي نمشيو ل2 وغادي نديرو ا. La dispute avec Zineb. Voilà. La question numéro 3. À qui renvoie le pronom nous dans le texte? Alors, quand le texte fait bzef le pronom nous. On a des exemples. Alors, nous imposa silence. Nous. Haya nous tani. Nous. Nous. Alors, هاد نو كاملين لي في التكست على من كيرجعوا. Alors nous هنايا راه le narrateur il renvoie au narrateur, le narrateur et ses camarades du مسيد. لو ناراتور وصحابو او الرفاق ديالو في لو مسيد. فوالا نمشيو لا كيسيون نيميرو 4. recopier compléter le tableau suivant. كاين هنا لو جروب المجموعه ولا طاش دوني باغ الفقيه، العمل اللي عطى ليهم لو فقيه. الوغ لو جروب عندنا لو جروب لي غران زيليف، الوغ التلاميذ اللي كبار. الوغ غادي نرجعوا لو تيكست ونشوفوا باش كلف الفقيه التلاميذ الكبار. Alors, كنلاحظوا هنا في البداية le فقيه décréta que seuls les grands élèves étaient admis passer les murs au lait de chaux. Voilà هنايا غادي نديرو هذا هو العمل ديالهم ولا المهمة اللي تكلفوا بها les grands. Alors غادي نديرو passer les murs au lait de chaux بأنه غادي يجيروا الحيوطة. اولا يمكن لكم ديروا اوسي بلونشيغ لي ميغ، انه يبيضوا لي ميغ ولا يجيروهم، راه نفس الجواب. دابا غادي نشوفوا اون فانتين ديليف، الو 20 ديال التلاميذ باش كلفهم لو فقيه. غادي نرجعوا غير لو تيكست وغادي نقلبوا على الفانتين ديليف. فوالا فانتين ديليف شارجي دينورم سو فوزي لا كورفي دو. الو هنا يمكن لينا نقولوا فوزي لا كورفي دو et aller la chercher à la fontaine d'une zaouia. Alors نمشيو غادي نقولوا chercher l'eau d'une fontaine.
انه يمشيو يجيبوا الماء من واحد السقايه. Voilà. غادي نمشيو la question numéro 5. Pourquoi la deuxième équipe n'a pas commencé son travail le jour même? Alors شفنا la première équipe بدات لو travail. شنو هو الترافاي؟ هو تجير الحيوطه. ولكن علاش لا دوزيام ايكيب ما بدات العمل ديالها حتى الغد ليه؟ الوغ هنا طبعا لوجيكمون باش يبداو الخدمه خاصهم يتسناو حتى ينشف داك لاشو. الوغ هنا لي مور ايتي بلونشي. الوغ تسناو حتى لي مور يتبيضوا داكوغ او يتجيروا. الوغ غادي نقولوا في لا ريبونس غادي يتسناو حتى la réponse c'est attendre que les murs blanchis soient blanchis et séchés. alors غادي يتسناو حتى les murs يتبيضوا ويتجيروا وينشفوا. Voilà, نسينا واحد accent هنايا c'est séché. ونمشيو la question numéro 6. Relevez dans le texte une phrase qui montre que le narrateur ne trichait pas dans son travail. قلنا غادي نمشيو نقلبوا في لو تكست واحد لا فراز جمله كتبين بان لو ناراتور ne trichait pas، بان لو ناراتور ما كيغش في العمل ديالو. وغادي نرجعوا للتكست وغادي نشوفوا وقتاش بدا لو ناراتور العمل ديالو. الوغ هنا voilà le sol inondé je prie. alors voilà الجمله الرئيسيه je prie mon travail au sérieux ولا je prie au sérieux mon travail. خديت العمل ديالي بجد بانه راه ما كيغش. alors كاينه هاد الجمله كاينه نقدروا نقولوا je maniais avec énergie. je maniais avec énergie ما بالايات. حتى هاد الجمله راه صحيحه داكور. جون افي مال او غانهزو حتى هادي يمكن لينا راه تتبين بان راه ما كيغش راه بانه ضرو ظهره. je me redressais tout rouge les murs des bras me faisaient mal. فوالا هادشي كامل كيبين بانه راه ما كيغش في العمل ديالو. غادي نجبدوا الرئيسيه اللي لا ريبونس برينسيبال ويمكن لينا نديرو حتى الاخرين راه ما كاين حتى مشكل حتى هما صحاح. نمشيو la question 7. Dégagez du texte 4 mots appartenant au champ lexical du nettoyage. غادي نجبدوا 4 الكلمات كينتميو للحقل المعجمي ديال النيتواياج او ديال التنظيف. كنظن انه ما كاينينش غير 4 ولكن راه كاينين بزاف. نحاولوا نجبدوا لو ماكسيموم حيت ماشي كلشي غادي يجبد لي ميمو. فوالا غادي نبداو par exemple frotteur. voilà frotteur. lavage l'eau لا الماء راه حتى هو النظافة. نزيدو دوطخ مو. كاينه بالايت. فوالا بالايت. نقدروا اوسي نقولوا بروساج. فروتي نقدروا نقولوا حتى فروتي اوسي. شيفون. essuie-âme. فوالا كنمسحو essuie-âme. و il y en a d'autres. المهم حنا هزينا واحد لو ماكسيموم ديال لي مو ولا ديال لو شون ليكسيكال ديال لو نيتواياج. فوالا voilà le champ. قلنا frotteur, lavage, eau, balayette, brossage, frotter, chiffon, essuie-âme, etc. voilà on نمشيو ل 8. question numéro 8.
Quelle figure de style reconnaissez-vous dans la phrase suivante? Je revins à la maison mort de fatigue. Alors, اش من figure de style عندنا؟ Je revins à la maison, رجعت للدار ميت بالتعب mort. واش هو مات ديال بصح هنا كاينه مبالغه. Alors, on va dire c'est une hyperbole. كنظن ان الفيغور دو ستيل راه واضحه. hyperbole. وغادي نمشيو la question numéro 9. Auriez-vous aimé être à la place du narrateur dans cette ambiance du nettoyage et pourquoi? واش تبغي تكون تكون انت في بلاصه لو ناراتور في هاد الجو ديال النظافه وقول علاش. الوغ هنا كيبقى حريه ديال الجواب، مهم انك تعطي جواب ودير لا جوستيفيكاسيون. نعطيو ان اكزامبل. Oui, j'aimerais être. Alors j'aimerais un seul heure. J'aimerais être à sa place. Ou par exemple chez justification les بسيطة car j'aime bien la propreté et aussi le travail en équipe qui facilite les tâches. راه فوالا قلنا وي نقدر نبغي نكون في بلاصتو حيت انا كنبغي كار جيم بيان لا بروبرتي، كنبغي النظافه وحتى العمل ديال ليكيب او العمل ديال الفريق اللي كيسهل الخدمه او كيسهل العمل. فوالا هذا ان اكزامبل وكيبقى لك انت حريه ديال التعبير عن الراي. نمشيو لا كيسيون نيميرو 10. كومون peut s'expliquer le bonheur de Sidi Mohamed malgré qu'il est bousculé et poussé et insulté. كنظن هنايا راه insulté. alors كيفاش نقدروا نفسروا السعاده ديال سيدي محمد واخا كيدفعوه الاخرين كيدفعوه وكيعيروه؟ علاش؟ باش يمكن لينا نفسروا وهو في الاخر راه سعيد، راه حيت في الاخر قال j'étais heureux de ma journée, j'étais heureux et fier de ma journée. alors باش كنفسروا هاد السعاده راه نقدروا نقولوا on peut expliquer son bonheur par le changement de la routine. راه هنا بدل ديك الرتابه la routine et l'arrêt, on aussi l'arrêt des leçons اللي بالنسبة لي هو ennuyeuse rébarbative etc. alors نقدروا نفسروا بهاد السعادة ديالو بلو شونجمون دو لا روتين، انه بدل داك الروتين والتوقف ديال الدروس. alors voilà غادي نمشيو دابا لا برودكسيون écrite. et voilà le sujet. comme Sidi Mohamed, certains élèves sont heureux de participer à des activités hors classe: jardinage, dessin artistique sur les murs, nettoyage des plages, décoration des rues. êtes-vous êtes-vous d'accord, êtes-vous et vous, oui et vous, pardon انا قريت et vous, pourquoi serez-vous heureux de participer à des activités hors classe? alors هنا قالك بحال سيدي محمد بزاف ديال التلاميذ كيكونوا فرحانين بالمشاركه في الانشطه اللي كتكون خارج القسم، بحال الجارديناج البستانه، دوك الرسوم او الرسومات الفنيه على الحيوطه، ولا تنظيف
ديال الشواطئ ولا الديكوراسيون تزيين الازقه. وانت علاش غتكون فرحان في المشاركه ديال هاد لي زاكتيفيتي والمشاركه في هاد الانشطه اللي خارج الاقسام. الو هنا يمكن لك دير بلان سامبل، غتهضر على السوجي وغتعطي انه واش علاش كتكون فرحان. راك تقدر تقول انا كنكون فرحان ها علاش، ها لي غيزون، ولا تقول نو الوغ هادشي انا ما كيعجبنيش ها لي غيزون. فوالا. وهنا تاني نقدروا نقولوا اوسي لو بلان، نديروا اوسي لو بلان دياليكتيك. نقدروا نجيبوا باغ اكزومبل الناس اللي ما تعجبهمش هاد لي زاكتيفيتي وشنو هما لي غيزون ديالهم لي زارغومون، والناس اللي كيعجبوهم ها لي زارغومون ديالهم، وانت بالدور ديالك واش كيعجبوك وعلاش كيعجبوك ولي غيزون ديالك. فوالا. نتمنى نكون واضح في الاجوبه. بالنسبه لواحد الملاحظه، الله يجازيكم بخير، بالنسبه للتلاميذ اللي كيصيفطوا لي اسئله في لي كومونتير، كنعتذر بزاف الا ما تنجاوبش على كاع الاسئله. سيل فو بلاي الا بغيتو تطرحوا شي سؤال حاولوا طاغوني في الكومونتير، داكور، باش كيطلع لي السؤال. راه كاين اللي بزاف كيكتبوا لي الاسئله ديالهم، كيطرحوا الاسئله ولكن ما كنجاوبهمش حيت ما كنشوفش الاسئله ديالهم. راه كنعتذر لهم مره اخرى وتنقول لهم عافاكم حاولوا طاغوني فاش تبغيو تطرحوا السؤال. وكنتمنى للجميع التوفيق ان شاء الله.